اللبن داخله انواع من البكتيريا اللي بنسميها ال probiotic، وال probiotics معروفين انه بيساعدونا على التحكم بمعدل السكري تبعنا، ففينا نلجأ للبن اللي بيساعدنا لمعدل السكري، ولكن ننتبه انه نجيب بس ال low in fat، ال low in sugar، واكيد من دون فواكه في حال بدنا نخفف ال calories تبعنا.